السلام عليكم خوتي، كي راكم دايرين؟ Bon، رانا عند خونا مصطفى. هذه la première séance تاع biceps راني بادي فيها، غادي نبدا. Ça fait 2 mois الغياب كان عندنا تاع كورونا، كلشي الحمد لله راهم فرجوا علينا ورانا عارفين مصدي. رانا هذيك الصاله اللي طلعت لو ساوتنا اللي يقول لك مصدي مصدي، يحيى مصدي، حنا طلعنا به وما نخرجوش فهمني. وهذا اللي يقول لك مصدي، الحديد مصدي هو مصدي، سمعت؟ حنا الحمد لله فهمني. هذه la première séance بعد الغيابات تاع 2 mois ولا، هذه la première séance عند مصطفى خونا. ورا مصطفى، ورا مصطفى. Je suis là. هذه راه شوف هذا هنا، هذه la première séance تاعنا تاع biceps. وخوتي هذه la première séance تاعنا، انا بدينا بال barre، exercice de base، parce que ال barre هي ال exercice de base، هي باه تخدم la force تاعك وهي باه تخدم لك les bras تاعك. يقولها barre، exercice de base. ما تروحش كي تدخل تبدا نهار كلشي تقلبها كابليات كابليات. الواحد يكون سمين ويفصل روحه، بصح ال barre هذا واحد يكون رقيق وكلشي منا يسحق ال barre، يسموها exercice de base. صاي خوتي، مرحبا بكم عند مصطفى. صلاة 24.